السلام عليكم الحباب ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشاهدوا في هذا الفيديو. شكرا لكم بزاف، الله يحفظكم. شكرا وصلتونا ل 2000 مشترك. شكرا الناس الجداد اللي دخلوا عندنا وشكرا الناس القدام اللي باقيين كاينين معنا في القناه، الله يحفظكم، الله يكبر بكم. الحمد لله واخيرا وصلنا ل 2000 مشترك. ان شاء الله نتمنوا المزيد يا ربي، ونتمنوا حتى المشاهدة تطلع لينا يا ربي. ايوا شو سميتو هادشي اللي كاين الحباب. واخا الصراحة شو سميتها رقيه عيات عيات، قالت لي صافي غنحبس كاع نحيد القناة، مع الصراحة الله ما كيطلعوش ليا الفيديوهات، صافي عيات غير كنصبر فيها، كنقول ليها تسناي ان شاء الله دابا يكون الخير، دابا ان شاء الله تخلصي غير صبري، المهم بقاي لوحي الفيديوهات وصافي. ايوا هادشي اللي كاين الحباب ديالنا، اللي يجيب الخير يا ربي. الحبابين ما كان لاباس زرنون بخير، كلشي مزيان، ما تعواد من الهنوات ورينا ما يغيات. ايوا الحمد لله، شكرا بزاف، شكرا لكم واخيرا لكم 2000 مشترك، شكرا الدعم نون، شكرا مدن اللي ديت نغي اشترك القناة، شكرا الشلوح ولا الاعراب اللي دارنا غير ولا كل اللي لا نغلق القناة، الله يحفظكم، شكرا لكم بزاف. واخيرا 2000 مشترك، غا ما خصو ادنا اختي لي المشاهدة ان شاء الله تغلي، الله ييسر الامور يا ربي الجميع. شكرا مالين القناة تكوني، شكرا لكم بزاف، واللي درنا غير لا نغلق مالين القناة اللي فالتعليق فولكين، شكرا نتوما، الله ييسر لكم يا ربي، الله ينجح الجميع يا ربي. المهم الحباب انا كما كيبان لكم جيت نشارك معكم هذا الخير الله. بسم الله نتوكلوا على الله، بسم الله نتوكل على الله ونحسب معكم هذا الخير ما شاء الله، اللهم بارك. هذيك عندي اللي كنقول ليها البنكه ديالي الصغيرة، الصراحة بنكه راه كتجمع ليا الفلوس ديما، كتنفعني، كنلقاها حدايا. المهم هنا البنات، بالنسبة للبنات اللي بغاو يجمعوا الفلوس هكا، لا اللي بالنسبة للعيالات حتى هما اللي بغاو يجمعوا هكا فلوس، يا يفرشوا الصاله، يا يقادوا كوزينه، يا يفرشوا بيت النعاس. المهم عطا الله ما يدار بالفلوس، المهم الفلوس خصهم يتجمعوا ويكونوا، المهم داكشي اللي كي نديرو بهم راه عطا الله تبارك الله. المهم هنا انايا هنا البنات كندير 50 درهم هكا طريقه باش كنحسب، باش ما ننساش، مع كنسى بزاف داكشي علاش كندير هكا، كل 5 10 دراهمات كنجمعها حتى الاخر عاد غادي نحسب معكم شحال المبلغ اللي لقيت في هاد البنكه ديالي الصغيرة. كنقول لها البنكه ديالي الصغيرة، الصراحة معايا اللي كنجمع فيها الفلوس انايا. المهم هنا البنات راه مالفه الصراحة كنديرهم، شحال من مرة كانت عندي فاش باقي كنت بنت مازال ما تزوجتش، كنت كنديرها راسي ديك الساعات، كنت كنلوح 10 دراهم النهار، 5 دراهم، وكنخليها حدايا حتى كنوصل عليهم كنحلها، كنلقى فيها واحد ديك الساعات كنت كنلقى واحد 1500 درهم، 2000 درهم، داك المبلغ اللي كنت كنلقى معاه، ما كنتش كنوح فيها بزاف، وكانوا كينفعوني ديك الساعة، كنت كنكسي بهم راسي، كنقضي بهم. المهم شحال من اغرض. هنا البنات حتى فاش تزوجت كنديرها، كنحطها حدايا فيما طاح ليا شي صرف في يدي هكا ولا شي حاجة هكا عندي، كنهزها كل نهار كنلوح فيها 20 درهم، 10 دراهم، المهم ما كنهبطش على 20 درهم، 10 دراهم. ودرتها حتى شنو سميتو، درتها حتى لبنتي. بالنسبة بنتي كندير لها غير 5 دراهم النهار، 10 دراهم، الا دورو معاها بابا كيعطيها اكثر من داكشي راه كنلوحو ليها في ديك شنو سميتو القريعه، ما كتمشي عند باباها كتقول لها راه ليا، كيعطيها 5 دراهم، كتقول زيد، يعطيها 10 دراهم، كتقول زيد، بعض المرات كتبقى عليه حتى كيعطيها واحد 30 درهم، وكنلوحها ليها فيها، تنجمعها ليها، كنخليها ليها حتى كنبغي نكسيها. فاش كنبغي ناخذ ليها اللعاب ولا كنبغي ناخذ ليها الحوايج ولا كنبغي هكا نخرجها، كنلقى المهم الفلوس كينفعوني، كنحل عليها، كنلقى فيها بعض المرات 1500 درهم، مع ما كنخليهاش بزاف، راكم عارفين الدراري ماشي دغيا كنبغيو ناخذوا ليهم حويجات وداكشي، كنخليها غير واحد 3 شهور هكا كنحلها، كنلقى فيها واحد 1000 درهم، 1500 درهم، كنكسي ليها. كناخذ ليها حويجات واللعاب ديالها وداكشي. المهم الصراحة كتنفع، لا بالنسبة للدراري لا بالنسبة لانايا، كنجمعها هكاك، كان وقت ما بغيت هكا شي حاجة تنحلها، يا تقدروا تلقاو واحد المبلغ اللي هو زوين. واحد المرات كنت درتها لقيت فيها واحد 86,000 ريال تبارك الله، كنت كنجمع فيها وقلت بلاتي راه ناخذ بيهم شي حاجة ديال الذهب، ونيت داكشي اللي درت. مشيت خديت واحد l'ensemble ديال الذهب اللي هو زوين، خديت كانت فيه سلسلة وطوينكات كبار والخاتم كبير، وهذيك اللي كتكون في السلسلة كنت خديتهم ب واحد 96,000 ريال، زدت غير واحد 16,000 ريال، وخديت داكشي اللي شنو سميتو قولوا زدت غير 500 درهم، وخديت داك l'ensemble ديال الذهب، وراه باقي عندي. الصراحة كتنفع. ودابا هادي جمعتها، قلت ان شاء الله كنت بغيت صراحة نفرش بها بيت الناس، قلت نخليها حتى تكون عندي فيها واحد 10,000 درهم ولا 6000 درهم ولا 7000 درهم هكاك، ونحلها وغادي نحلها. وقلت غندير وحده اخرى، ساعة وصلت عليهم بدينا نبنيو داكشي، جبتها قلت بلاتي نقضي بها الغرض، قديت بها القبص اللي عندي شنو سميتو في الدار. كنت درت القبص ديال الدار درتو ب95,000 ريال باش تقام عليا، لقيت فيها هادي واحد 76,000 ريال، زدت غير واحد المبلغ اللي هو صغير وقضيت الغرض. الصراحة والله البنات الا كتنفع. بالنسبة للبنات بحال العيالات، بحال الناس اللي كيبغيو هكا يسافروا في الصيف وقيته الصيف، راه كيديروا هاد القاعدة، كيديروا هادي كيلوحوا فيها واحد 20 درهم النهار هكا وكيخليوها في الجنب، كيبداوها من شنو سميتو ملي كيصاليو الصيف ديالهم كيرجعوا كيبداوها كيديروها وكيلوحوا فيهم، كيلوحوا ديك 20 درهم النهار باش فاش كيوصل الوقيته ديال الصيف فين كيسافروا الناس كيلقاو واحد المبلغ اللي غادي يقدهم باش يسافروا. كاينين المهم كل واحد وجهدو، راه اللي يكون في العوان. كاين اللي ما عنده حتى ديك 5 دراهم 10 دراهم اللي قلت لكم، راه كاين اللي كتجي صعيبة يجمعها، ولكن رغم ذلك من مزير راسو ويحيدها من راسو ويخليها حدا، لان غتنفعو، ماشي غادي يضيعها في شي حاجة اللي ماشي هي، غتنفعو فاش يوصل عليهم راه كيلقاهم شنو سميتو كاينين. فهمتوا كيفاش البنات؟ المهم بنادم يحاول يزير راسو، راه الا ما زيرتوش ريوسكم راه ما غتجمعوا والو. الا كتسناو باش يكونوا الفلوس نيت كثر راه ما غتجمعوش. بنادم كيجمع الفلوس من القليل، فاش تسناي بدا يكون عندك واحد المبلغ واحد الخلصة اللي هي زوينة راه عمرك غتجمعي فلوس، واخا غير من القليل نجمعو حنا نزيرو ريوسنا هكا ونحطو شي حاجة حدانا راه ضروري كنوصلوا عليهم. هذا هو الفيديو البنات. الفيديو.